السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نبداو ال formation ديالنا بشكل اللي هو تطبيقي من خلال هذا الفيديو الثاني. اذا ملي فاش كنفتحوا ال fichier Excel ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا، فكنجيو وكنضغطوا هنايا على nouveau classeur بحال ما هكا، فكيعطينا هذه هي الواجهة ديال l'Excel. وهنايا فاش كنخدموا جميع الامور ديالنا اللي غادي نشوفوا ان شاء الله. Donc بالنسبة لل fichier او لواحد ال classeur Excel، فكنلقاو فيه انه فيه مجموعة ديال الامور اللي ومجموعة ديال الادوات كما شفنا في ال Word او في ال formation ديال PowerPoint. فكذلك بالنسبة ل l'Excel غادي نتعرفوا ان شاء الله على كل مجموعة، وغادي نشوفوا الادوات ديالهم والدور ديال كل وحده فيهم. Donc كيكون عندنا l'accueil، insertion، la mise en page، les formules، les données، révision، et cetera. Donc مجموعة ديال الادوات. وكيكون عندنا les groupes، بحال هنا groupe police اللي كيكونوا فيه الامور اللي متعلقين بالكتابه، هنا alignement، les nombres. Donc غادي نشوفوا هاد الامور كلهم ان شاء الله. بالنسبة لل classeur Excel فهو كيتقسم عندنا يعني les colonnes. هنايا هادو هما اللي كيتسماو les colonnes، يعني colonne A، B، C، D، et cetera، وكيبقاو غاديين. وعندنا les lignes اللي هما هادو، يعني la ligne الاولاني، الثاني، الثالث، وكنبقاو يعني بهذا الشكل هذا. والتقاطع ما بين les colonnes وما بين les lignes هو اللي كيتسمى cellule، يعني هذه هي اللي كتسمى cellule. مثلا هذه هي اللي كتسمى cellule، والاسم ديال هذه كيكون دائما، يعني خاصنا نعرفوا هاد المعلومة هذه من الاول، انه يعني هاد ال cellule هذه الاسم ديالها C3. ومناش جابت هاد C3؟ يعني التقاطع ما بين les colonnes وما بين les lignes، C3. مثلا هاد ال cellule هذه غادي تكون F7، وهنايا فاش كنلقاو يعني الاسم ديالها بالضبط F7. بالنسبة هذه كمعلومه، واش ال fichier Excel يعني واش عنده واحد la limite ولا لا؟ يعني الا بقينا غاديين واش غادي نكملوا هاد les colonnes ولا لا؟ فطبيعه الحال غادي كيكملوا، لكن كيكملوا في واحد العدد اللي هو كبير بزاف. بالنسبة les colonnes فيعني la limite ديالهم بالنسبة يعني ال Excel 2013 فهو 2 أس 14، يعني 16,384. وبالنسبة les lignes هنايا الا بقينا كنهودو، يعني اقصى يعني ال cellule الاخيرة اللي غادي نوصلوا ليها، فغادي نوصلوا من بعد يعني واحد العدد اللي هو 2 أس 20، اللي كتساوي اللي هي 1,048,576. Donc هذه كمعلومه باش نعرفوا واش l'Excel يعني واش عنده واحد la limite ولا لا. وهاد يعني هاد العدد الكبير هذا بالنسبة لواحد ال feuille، فمن هنايا عاوتاني يعني كنزيدو يعني واحد ال feuille وحده اخرى. Donc l'Excel هو واحد الاداة اللي هي يعني كما كنقولوا قوية بزاف، واللي غادي كتمكننا اننا ندخلوا ليها واحد المجموعة كبيرة من les informations. Donc نبداو بالنسبة نتعرفوا على المزايا ديال l'Excel. مثلا في هاد ال cellule دي A1، الا كتبنا فيها 1 بحال ما هكا، وكنجيو لهنايا لتحت، يعني هنايا لتحت الجنب كاين واحد المربع صغيور، وغادي نضغطو عليه ونجيبو مثلا حتى لهنايا، كنلاحظوا على انه كيعاود ليا هاد 1 في جميع les cellules اللي كاينين لتحت. نمشيو لل cellule الثانية، مثلا غادي نديرو 3، وفي ال cellule B2 نديرو 5. ودابا غادي نسيليكسيوني ال cellule اللي هي B1 مع ال cellule B2، ونجي لهذا المربع هذا اللي لتحت وغندير بحال ما هكا. غادي نلاحظ على انه l'Excel كيكالكولي من خلال داك الفرق اللي ما بين 3 و 5، يعني 2، يعني 3 زائد 2 هي 5. فاش درنا dupliquer هكا. يعني لاحظنا انه من بعد 5 عطانا 7، يعني الفرق ديال جوج، وزاد عاوتاني جوج هي 9 et cetera. donc وكيبقى هكا. مثلا ناخدو مثال اخر، ناخدو مثلا 10 وفي ال cellule اللي من بعد نديرو 20. غنسيليكسيونيو les cellules بجوج وغادي نجيو لهذا المربع هذا الصغير لتحت، يعني كنشدوه وكنبقاو هابطين لاي بلاصة حنا باغيين نبقاو. مثلا هنايا في 15 كنلاحظوا على انه حسب ليا 10 20 30 40 50 et cetera. donc كيبقى على حسب داك l'intervalle اللي كاين ما بين 10 و 20. وكذلك يعني نديرو واحد العدد، مثلا نديرو هنايا 100 وهنايا نديرو مثلا 90. فاش غادي نسيليكسيوني دابا هكا، يعني غيبقى دابا خاصو يجيني يعني بالطريقة اللي هو يعني واحد العد اللي كما كنقول تنازلي، يعني خاصو يعطيني 80 70 et cetera. donc هنايا نديرو بحال ما هكا، كنلاحظوا على انه عطاني 90 80 70 60، وصل صفر، دار ناقص 10 ناقص 20 et cetera. donc هنا كيسهل عليا انني فاش كنبغي نكتب واحد الامر معين. اكثر من هكا، مثلا باغي نشوف واحد الخاصية، الا بغيت نحسب مثلا في هاد ال cellule هادي انه تعطيني 10 زائد 100، غادي نكليكي هنايا يعني كنسيليكسيونيها وكندير تساوي، نمشي لهاد ال cellule هادي اللي هي C1 وندير زائد D1 وندير entrée. فهنايا حسبات ليا 10 زائد 100. ودائما العلاقة اللي كتكون كتطبق في واحد ال cellule فهي كتكتب هنايا، هي E1 هنايا كتساوي C1 زائد D1، C1 زائد D1. وفاش غادي نجي دابا وغادي يعني كما درت من قبل من هذا المربع الصغير اللي هنايا لتحت، غادي نلاحظ على انه عطاني 110 فيهم كلهم، حيت 90 زائد 20 كتساوي 110، 80 زائد 30 كتساوي 110. ناخذ واحد مثال اخر باش يبان لينا اكثر، نديرو مثلا 25 ونديرو 27 بحال ما هكا. هنايا نديرو 10 20، سيليكسيونيو هادو بجوج بحال ما هكا، نديرو هاد I1 كتساوي G1 زائد H1 اللي كتساوي 35. غندير dupliquer هكا، غنلاحظ على انه حسب ليا 27 زائد 20 هي 47، 29 زائد 30 هي 59، وكيبقى غادي. يعني هنا كيسهل عليا. اولا ممكن انني ندير مثلا الضرب، مثلا باغي ندير 25 مضروبة في 10 ويحسب ليا هاد الامور كلهم. غادي ندير égal، دائما كندير تساوي فاش كنبغي نحسب، ندير كان G1 fois يعني مضروبة في H1 اللي كتساوي 250. دابا كيحسب ليا هادو. الا درت هنايا dupliquer بحال بهذا الشكل هذا، كنلاحظ على انه حسب ليا 27 مضروبة في 20 اللي كتعطيني 45، وكيبقى غادي بهذه الطريقة هذه. donc اول حاجة خصنا نعرفوا انه l'Excel كيسهل عليا les calculs. ناخذ مثال واحد اخر، نفترضوا انني باغي هاد الارقام هادو كلهم انني نزيدهم واحد العدد معين، نزيدهم مثلا واحد العدد اللي هو 50 على سبيل المثال. يعني باغي ندير 25 زائد 50، وندير 27 زائد 50، 29 زائد 50، يعني باغي نحسبها هنايا. غادي ندير تساوي وغادي ندير 50 زائد 25 اللي كتعطيني 75. لكن الى درت بحال ما هكا غنلاحظ على انه ما حسبش ليا، يعني هنايا عطاني 27 من بعد عطاني 29، يعني ما حسبش بالطريقة اللي انا باغي. donc شنو كندير؟ غادي نجي لهنا نرجع. باش انا اللي كنقول ليه يعني تعاود تحسب بالطريقة اللي انا باغي. فهاد يعني هنايا سواء كنسيليكسيونيو وكنمشيو كنموديفيو هاد العلاقة هادي، او لا كنكليكيو deux fois بهاد الشكل هذا. وباش نحدد ليه انه يفيكسي ليا هاد F 1 يعني تبقى محدده، سواء كندير F 3 وكيعطيني هاد الدولار هذا، يعني الرمز ديال الدولار في الاول ديال F والرمز ديال الدولار من بعد F، وكندير entrée. دابا غادي نسيليكسيوني ونعاود، غادي نلاحظ على انه التغيرات، انه عندي 25 زائد 50 كتعطيني 75، 27 زائد 50 تعطيني 77، 29 زائد 50 كتعطيني 79 et cetera. نتاكدوا من اخر وحده، يعني 53 هنايا زائد 50 اللي غادي تعطيني 103. donc قلنا l'Excel انه يحسب لينا انه هاد المجموعة ديال الارقام كلهم يزيدهم هذا الرقم هذا اللي هو 50، واستعملنا هاد الاداة هذه اللي هي F، اللي هي عفوا يعني الدولار، يعني الرمز ديال الدولار. يعني سواء غادي تكتبها من ال clavier من F 3 كتكتب directement، او لا ممكن تكتبها يعني على حسب ال clavier اللي عندك، يعني في الغالب كتكون حدا entrée. فاش كنبغيو نزيدو des colonnes جداد، فممكن اننا كنكليكيو هنايا وكنبقاو يعني من خلال ال clavier يعني بالسهم كنبقاو نزيدو الجهة ديال اليمين، وبهكا كيبقاو يتزادونا يعني des colonnes جداد. بالنسبة عاوتاني يعني l'Excel ممكن انني نكتب lundi بحال ما هكا، وغادي نجي لهنايا ونبقى يعني جار لتحت، كنلاحظ على انه directement هو كيكتب ليا lundi mardi mercredi et cetera، كيكتبهم. يعني l'Excel عنده فيه خواص اللي كيعرف، يعني كتبت lundi وعرف بانه اسم ديال النهار، وبهكا طبقها على يعني على les cellules اللي جايين من بعد N واحد. بالنسبة كذلك الى كتبت مثلا الاشهر، ندير جونفي، ندير la même chose بحال ما هكا، كنلقاه على انه غادي يكتب ليا janvier février mars، يعني تعرف على الاشهر. مثلا بالنسبة للساعة نديرو مثلا 10:15، يعني ندير 10:15. الى جيت لهنايا درت بحال ما هكا غادي يعطيني 11:15، 12:15، 1:15 et cetera. donc كيعرف على انها الساعة. بالنسبة نديرو مثلا باغي واحد l'intervalle ديال السوايع، مثلا ندير 9:30، يعني 39، وندير من بعد مثلا 10، يعني نبقى غادي بواحد l'intervalle ديال 30 minutes. نسيليكسيونيهم بجوج، نجي المربع اللي لتحت وندير بحال ما هكا، غنلاحظ على انه كيحسب ليا هنا 9:30، 10:30، 9:30، 10، 10:30، 11. donc هكا كيمشي بواحد l'intervalle ديال نص ساعة. كذلك بالنسبة للسنوات ندير مثلا واحد، يعني واحد في مثلا في الشهر واحد، وندير مثلا 2000 و أي حاجة، 2010 مثلا بحال ما هكا. إلا درت هاد الطريقة هادي كنلاحظ على أنه كيحسب ليا يعني داز جوج ثلاثة في الشهر واحد، و يعني وصلنا دابا 15 في الشهر واحد. نحاولوا أننا نبقاو هابطين نشوف واش غادي يدوز لينا للشهر جوج، oui كتلاحظ على انه وصل لينا 14 في الشهر جوج، وكيبقى غادي يعني ماش غادي نكمل، غنوصلو مثلا 31 في الشهر 12 2010، غادي يدوز عاوتاني ل1/1/2011. donc l'Excel بهكا كيساعدنا بحال هاد الادوات هادو، بلاصة ما نبقاو نكتبو حنايا هاد les dates هادو فهو directement كيكتبوهم. وبالنسبة كذلك les couleurs، مثلا هاد. هاد ال cellule هادي بغيت نلونها مثلا بالصفر، والثانية مثلا نلونها بواحد اللون اخر اللي هو مثلا الاحمر، وباغي نبقى نعاود هادي، يعني هنا يكون عاوتاني الصفر هنايا الاحمر. donc نسيليكسيوني هادو بجوج وندير بحال ما هكا، وغادي نلاحظ على انه يعني كيعاود ليا نفس الالوان بالطريقة ديال الصفر ومن بعد الاحمر. ناخذ مثال اخر، الوان اخرين، ناخذ مثلا هاد اللون هذا، وهذه ناخذ فيها لون اخر مثلا هاد اللون، ونشوفوا مثلا الا كتبنا هنايا مثلا واحد وهنايا مثلا جوج. فاش غادي نجي وغادي نسيليكسيوني بحال ما هكا، غادي نلاحظ على انه يعني دار ليا يعني بالنسبة للالوان يعني خداهم بالتتابع اللي عنده، وكذلك بالنسبة لسميتو يعني الارقام. لكن نفترض انني باغي فقط يتعاودوا عندي الالوان، فغادي نعاود العملية. يعني من قبل درت annuler ودابا عاودت العملية، وهنايا كيكون عندي واحد المربع هنا صغير، كنجي كنكليك، يعني فاش كنجي كنحط la souris فوقو كيبان لي واحد ال flèche صغير، وندير انني مثلا باغي الالوان فقط اللي يتعاودوا، وما باغيش الارقام، باغي مثلا هاد ال cellule الاولى هي اللي تسمى واحد وهادي جوج وهادو يبقاو يعني خاويين. غادي نجي لسميتو لهنايا وكندير ne recopier que la mise en forme. غادي تلاحظوا على انه هنايا يعني ما عاودش الارقام، فقط الالوان اللي عاود. او لا ممكن ندير هكا، باغي مثلا يعاود الارقام ولكن الالوان ما يعاودهمش، donc غندير هنا recopier les valeurs sans la mise en forme. غادي تلاحظوا هنا على انه يعني عاود الارقام بهاد l'intervalle ديال واحد، يعني واحد جوج ثلاثة كاين الفرق ديال واحد، وبالنسبة للالوان يعني ما خداهمش. donc دائما فاش انني كندير هاد العملية هادي نحاول انني نشوف هنايا واش باغي حتى la mise en forme يعني يعاود يغوكوبيها او لا، او لا فقط مثلا les valeurs اللي كاينين هما اللي يطبق عليهم العملية، وبالنسبة la mise en forme لا. donc كان هذا الدرس الاول بالنسبة l'Excel، تعرفنا فيه على هاد الطريقة، يعني هذه كبداية l'Excel، انني باش كمدخل l'Excel نعرفوا انه واحد، يعني نقدر نقولوا انه واحد البرنامج اللي هو قوي بزاف وفيه مجموعة ديال الخواص، ونقدر نقولوا انه فيه واحد النوع ديال الذكاء. donc بهكا غادي نكونوا كملنا الفيديو الاول ديالنا، وان شاء الله في الفيديو الثاني نشوفوا امور اخرين. donc ما تنساوش انكم تخليو ليا ارائكم وتعليقاتكم في ال description. شكرا لكم.